صباح الخير. طبعا هسه اجى الصبح واني الصراحة كلش كلش متحمس حتى اروح اشوف سيارتي. يلا let's go شباب وبنات. خلي هاي شنو؟ سيارتي باقوها. لا سرقوا سيارتي، هسه شلون ورطة هاي؟ لا يا شباب وبنات، لا والله مو وضعية هاي. هاي شنو؟ شنو موجود هنا؟ دقيقة دقيقة دقيقة، اكو golem مال emerald واكو golem مال ذهب واكو golem مال diamond. wow wow wow، والله الصراحة فد شي خرافي. شوفوا هذا ال golem اللي من الذهب، شوفوا هذا ال golem اللي من ال emerald، شوفوا هذا ال golem اللي من ال diamond. والله الصراحة أول مرة بحياتي أشوف لي هيجي نوعيات مال جولمية. بس المشكلة عندنا هنا أزرار، okay؟ عندنا هنا زر مال emerald، عندنا هنا زر مال ذهب، وعندنا هنا زر مال diamond. يا زر نضغط عليه برايكم؟ زر ال emerald او زر الذهب او زر ال diamond؟ والله الصراحة اني اقول راح اضغط على زر ال diamond، لان الصراحة ال diamond هو افضل اشي او احسن اشي اني احبه ب Minecraft، okay؟ فشنو رايكم احسب من 1 ل5 واضغط على الزر اللي من ال diamond؟ يلا مو مشكلة، يلا 5 4 3 2 1. لا هاي شنو؟ هاي اني وين صرت؟ شنو هذا المكان؟ ايش تا يصير؟ اي سلام عليكم. شنو؟ منو دا يحكي؟ اني مصمم ال map اللي دا احكي وياك يا اخي. شنو؟ انت اللي دا تحكي هذا الراس؟ اي اني نفسه، اني مصمم ال map اللي صممت هذا ال map اللي دا احكي وياك. شنو يا اخي؟ ما جاي تسمعني؟ ما ايش بيك انت؟ اي بس والله اول مرة اشوف لي راس يحكي، يعني الصراحة هاي اول مرة تصير لي في حياتي. والله غريب الصراحة انت. اي احنا نقدر نحكي يا اخي. هاي شغلات جديدة، نحن ب 2021 ترى، يعني اكو شغلات كل هواي نقدر نسويها، يعني ما تعرف هاي الشغلة شنو؟ والله ما اعرف الصراحة هسه شلون ورطة هاي. زين ما قلت لي اني وين وشنو لازم اسوي وشنو لازم اسوي. طبعا بكل اختصار اكو غرفة سرية، تمام؟ زين اكو غرفة سرية، وين الاقي الغرفة السرية وشنو لازم اسوي بالغرفة السرية؟ okay؟ طبعا بكل اختصار لازم تدخل الغرفة السرية ولازم تجيب حبة diamond وحبة emerald وحبة nether star وحبة توتم وحبة notch apple. زين خالي، شو اللي بهذني الشغلات؟ شنو اقدر اسوي لي بين هذني الشغلات؟ هذا تقدر ترجع لبيتك، ما تريد ترجع لبيتك؟ تريد تبقى هنا يمي؟ لا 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 لا، اريد ارجع لبيتي، ارجوك ارجوك، please please رجعني، الله يعطيك العافية. طيب من ارجع لبيتي بس ارجع لبيتي، او بعد اكو شغلات ثانية راح تنطيني اياهن؟ اكيد اكو مقابل، اكو جائزة كلش رهيبة راح تاخذها، لا عبالك انت. اي اكيد. okay تمام، بما ان اكو جائزة يعني اقدر اجيب لك حبة diamond، حبة emerald، حبة nether star، حبة توتم، وحبة notch apple او golden apple. بس قل لي شنو لازم اسوي بالضبط. okay هسه بس روح كله اللي قدام وراح تلاقي مكان سري، روح ولازم تدور على هذني الشغلات، راح تلاقي امكنة سرية وشغلات سرية لازم انت تفك الالغاز مالتها، تمام؟ خلاص عمو افتهمت عليك. يلا هسه راح اروح كله اللي قدام واشوف شنو السالفة. خلينا نروح هيجي ومثلا نجي هنا. هاي الغرف اللي يحكي لنا عليها يا شباب، هاي الغرفة اعتقد هاي اول غرفة لازم نروح لها. okay يلا خلينا ندخل الاول غرفة. طيب وصلنا لاول غرفة، دا يقول لنا لازم نحصل حبة diamond وحبة emerald وحبة توتم وحبة notch apple، واعتقد اذا ما خاب ظني حبة nether star. okay خلينا نضغط على هذين الدقمات بلكت لاقينا اشي، لان الصراحة هذا كله الغاز هذا ال map. هاي شنو؟ ليش ماكو شي؟ والله ما اعرف شنو السالفة. طيب شنو هاي؟ ايش دا يصير؟ okay خلي ندور هنا بالافران بالصناديق، عندنا لحم، عندنا سمك، حلو لحم سمك. هاي شنو؟ ناموا ناموا ناموا. okay خلينا نضغط على هذني الازرار نشوف شنو موجود داخلين. زين هذني شاكو ماكو شي، هنا همينا شاكو. طيب ما نقدر نصعد فوق هاي اللوحة؟ اي اريد اصعد يا شباب، احد يصعدني شباب. اي دقيقة شباب دقيقة، لا لازم اكو glitch، المفروض اكو glitch نقدر نصعد لهنا شباب. دقيقة، هاي شنو السالفة؟ ما نقدر نصعد شباب. دقيقة، اوبا اوبا اوبا، ما نقدر نصعد نهائيا والله. اذا نجي من هنا شنو؟ wow لقينا مكان سري بالغلط، والله شباب بالغلط لقينا اول شيء توتم، حلو. والله ما اعرف شلون طلعت صعدت فوق هذا المكان السري. هاي ليش ما نقدر نصعد فوق هاي؟ طيب عندنا كيك هنا، cake cake cake. okay والله اذا نجي هيك ونروح هيك. ليش؟ ليش دا ننضرب بالحائط شباب؟ والله غريب، غريبة السالفة، ليش دا ننضرب بالحائط؟ اي اريد اصعد هنا يا اخي، اكو glitch، اكو شيء، انا متاكد انه اكو شيء العلاقة. دقيقة هسه اي شباب، okay ناكل cake cake cake. شنو؟ اكلنا كيك، شوفوا شنو طلع لنا. okay صندوق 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 فاضي فاضي، كلن فاضيات. لقينا ال notch apple او ال golden apple. حلو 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 شباب، حلو شباب. okay شباب خلينا نضغط على هذا الدقم، بلكي لقينا فد شيء يفيدنا. okay ماكو شيء ماكو شيء ماكو شيء ماكو شيء، مستحيل شباب. بس شلون ورطاي؟ والله اني متاكد انه اكو شيء فوق. دقيقة لازم نركز شباب، شلون راح نصعد؟ اي ساعدوني يا ناس، ساعدوني، اريد اصعد. خلينا ناكل كيك بعد. شنو السالفة يا اخي؟ والله غريب غريب، شنو لازم اسوي لي بالضبط؟ ما جاي اعرف نهائيا. عندنا luck potion الحظ، شنو نقدر نستفاد به هذا potion الحظ؟ اي potion الحظ يا شباب، احد يشوف لنا شنو السالفة. potion الحظ. طيب بقالنا شنو هذا الكتاب؟ شنو موجود به؟ totem apple nether star magma block steal 2 damage ender carpet damage you can jump. شنو؟ اوه شباب صعدنا. خلي ندور هاي ال nether star. حلو حلو حلو، لقينا هسه 3 اشياء من اصل 5، يعني شنو؟ يعني فتشي خنفشاري. طيب زين، عندنا خشب، عندنا هذن الشغلات خلينا ناخذهن. حلو، شنو موجود بهذا الصندوق؟ cobweb. هنا أنا ماكو شيء، ماكو هيك مكان. اوه صندوق، صندوق بال emerald. حلو، هسه بقينا اشي واحد وال diamond. زين اذا دا تلاحظون هسه عندنا لافا، عندنا ماي. اذا ننزل هنا شنو يطلع عندنا؟ ماكو شيء نهائيا، حرفيا ماكو شيء. طيب عندنا لافا. والله اذا شنو يصير؟ طيب خلينا نحط كل شغلاتنا بهذا الصندوق ثواني، حتى مثلا اذا متنا او يصير لنا اي شيء اغراضنا ما يروحن يعني بكل اختصار. فخلي ننزل باللافا ونموت نشوف وين راح يودينا. زين اكو ضغطت على ال pressure plate اني هسه. اوه اكو شيء هنا صار تحرك. دا تلاحظون شباب؟ دا تلاحظون؟ من ضغطت على pressure plate اكو اشي تحرك. هاي وينه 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 هذا؟ زين شنو لازم اسوي؟ ثواني، هذا الكتاب يقدر يساعدنا. طبعا احنا هسه شنو عندنا؟ عندنا كل الشغلات، ناقصنا بس ال diamond. فخلي نشوف ال diamond شلون نقدر نحصله. يقول لنا fishing rod can activate pressure plate pressure plate. هذا يقول لنا لازم نسوي fishing rod او صنارة. زين الصنارة شلون تنصنع؟ okay بال cobweb. ال cobweb شلون ينصنع؟ حلو، لازم نحط لنا cobweb هنا، ولازم نكسر هذني ال cobweb حتى يطلع لنا خيوط مال العنكبوت. شلون نقدر نكسر الخيوط مال العنكبوت؟ لازم نسوي لنا سيف. okay الشغلة يتطلب لها بس شوي ذكاء، يعني الشغلة ما يتطلب لها هواي تفكير. فحصلنا سيف، هسه نفلش لنا هاي، نحصل لنا شو اسمهن هذني string او مال ال cobweb، ونسوي لنا السناره. السناره شلون تنصنع؟ اي شباب احد يفهمني شلون دا اقدر اصنع السناره؟ اي شباب حرفيا نسيت شلون اصنع سناره. بس شلون ورطة هاي؟ هاي شنو هاي شنو؟ والله نسيت. خلي بعد نسوي لك حبات cobweb. عجيب والله مستحيل، انا عندي العب ماينكرافت 5 سنوات اول مرة تصير لي هيك حالة شباب. ليش نسيت؟ ما دا اعرف والله. اذا نجرب بهيج ثواني، خلي نجرب مثلا هيج. اي صارت حلو حلو، سوينا fishing rod. هسه اذا نشمر هنا ال fishing rod او الصنارة. هاي شنو؟ حلو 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 حلو. هلا روح روح روح، خلاص صارت شباب صارت. طيب اذا نجي هنا ونضغط على هذا الزر، بعد يكون عندنا slime ball. بس قبل كل شيء لازم ندور على ال diamond. لقينا ال diamond. زين احا okay ماكو شيء غير ال diamond هنا. خلصنا. اوه خلصنا اول مرحلة، بس ما اعرف كم لازم اخلص لي من المرحلة حتى عمو قروي يرجعني للبيت. خلي ارجع له واساله. اي عمو يا ورع، يا ابو ال map، عمو ابو ال map. ها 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 شنو تريد من عندي؟ ها كفو عليك لانك انت سويت المرحلة الاولى، بس ما تقدر ترجع للبيت هسه. ليش ما اقدر ارجع للبيت عمو؟ عمو ليش ليش ليش؟ لازم اتخلص لك بعد مرحلتين، الى على بالك لازم تخلص لك بعد اثنين مراحل حتى تقدر ترجع للبيت. okay مو مشكلة عمو، مصمم ال map، خلي اخلص لي بس بعد اثنين مهمات وارجع لك. يلا مع السلامة. يلا الله وياك وبالتوفيق. okay مو مشكلة، هسه خلي اروح اكمل المرحلة الثانية. المرحلة الاولى خلصناها، طيب هسه انفتحت المرحلة الثانية اقصد. باقي لنا زين شنو عندنا هنا؟ انفالات، شنو عندنا؟ لازم ننتبه نشوف كل شيء موجود. هاي ال shovel، احا هاي ال shovel شنو سوت؟ اوه golden apple، اول شغله حصلناها. حلو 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 حلو، والله هاي ال shovel طلع لها دخل كلش كبير واني ما كنت ادري، بس والله فد شي خرافي هاي ال shovel الصراحة، تفيد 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 تفيد. طيب عندنا صناديق، عندنا water bucket و cobweb، حلو. ender chest كل شيء ما بيه. خلينا ننتبه هنا نشوف شنو موجود. اكو مكان سري هنا؟ لا ماكو شيء. okay ورا هاي ماكو شيء. احا هاي شلون قدرت اتفلش لي item farm و stone slab. okay هذني الدقمتين كل شيء ما دا ما فائدتهن، يعني ما بيهن ولا فايده. طيب هذا الزر ما به ولا فايدة، هذا الزر ما به ولا فايدة، هذا الزر العن خيره شنو صار؟ احا احا والله اذا نوقف هنا. اوه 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 شباب مكان سري، diamond jeep، هذا المكان السري المعدل. oh my god شباب والله ما توقعت انه اكو هيجي مكان سري. خلي بعد ندور في الصناديق بلكي تلاقي لنا شيء حلو. beacon كل شيء ما تفيد. عندنا زر هنا، شنو صار؟ شنو سوى هذا الزر؟ احد يفهمنا؟ والله ما جاي اعرف. والله خليني اضغط عليه مرة ثانية. okay انفتح الباب. ها هذا الزر يفتح الباب. حلو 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 حلو، فيكات وحبشكلات. طيب هسه حصلنا شغلتين من اصل 5، يعني باقي 3 اشياء. oh my god من وين راح نحصلهن؟ ما جاي اعرف. خلينا ننتبه كلش زين. شنو صار؟ طيب شنو هاي؟ شباب هذا مال قبل شوية اعتقد، اذا ما خاب ظني مال قبل شوية، مو؟ اي مال قبل شوية. ايش فيني يعني دا اخربط؟ هذا كنا بيه هذا المكان، شنو السالفة؟ طيب عندنا هنا dropper ات، حلو dropper ات. والله تشاكك بيهن اني، بلكت يكون بيهن شغلات. زين عندنا water bucket، شنو فائدته؟ فاذا نجي ونحط ال bucket water هنا ونضغط على الزر مرة ثانية، ما له فايدة، ما له فايدة. هذا ال bucket water مثله مثل لا شيء. فاني احتمال مالتي طلع مو بمكانه، مو بمحله، غلط. فنرجع وناخذ ال bucket مال اللافا. والله خلينا نسوي كذا، ما يصير شيء، ما يصير شيء، مو مشكلة اصلا عادي. هذني الازرار ما دا يسوون شيء، وهذني الازرار نفس الشيء ما دا يسوون شيء، وهذني الازرار همينه ما دا يسوون شيء، فمو مشكلة اصلا عادي. هذا المكان السري مال قبل شوية دخلنا له وما بي شيء. okay خلينا ننتبه كلش زين، لان مرات يكون اكو الغاز، اكو شغلات رهيبة تكون موجودة. فيا okay خلي ندور. هاي اكو بلوكات مخفية. زين هسه خلينا نفتح الكتاب. طيب هسه شلون نقدر نحصل هذا؟ All entity can pass through picture لوحات، picture يعني هنا هذني اللوحات الهن علاقة. زين شلون راح نقدر نصعد فوق هذني اللوحات؟ فاذا نجي هيجي، ثواني خلينا نصعد هيج. okay دقيقة دقيقة دقيقة، نصعد فوق هاي ونجي هنا. لا مستحيل، picture اكو علاقة بهذا الشيء، بس picture ما دا اعرف شنو الفائدة. طيب ال emerald شلون نقدر نحصله؟ Jump into minecart allow you pass through liquid. ده يقول لنا نصعد فوق ال minecart. Minecarts وينه؟ شباب نهائيا ما في ولا شيء. Minecarts ايش دا يحجون؟ شاكو ما جاي اعرف شنو السالفة، غريبة السالفة. هنا ماكو شي ورا هاي، والله ما ادري. زين اني دا اتشك بهاي اللافا اكو اشي غريب، يعني الصراحة اني دوما كل ما العب map يعني اكو علاقة اللافا يعني شلون اقول لكم، 100% مليون بالمية اكو شي، اكو شي زي ما قلت لكم، اكو اشي بهنانه، وهنا اكو لوحة هنا. wow wow. طيب اذا نجي هنا ماكو شي. okay المهم خلي ندور على الشغل اللي بعده شنو. okay خلي ندور على كل هذين الصناديق نشوف شنو داخلهن. Okay خلينا ندور كلش زين. اوه لقينا ال emerald، حلو. هاي مهمة ال emerald وخلصنا من عندها. زين هسه خلينا نكمل وندور على شغلات. طيب عندنا minecart، صناديق زعطوط. Okay خلينا نصعد فوق نشوف شنو موجود. ماكو شيء نهائيا، ما في شيء. فخلينا نصعد هسه لفوق ونرجع للبيت، يا بيت نرجع لهذا المكان ونشوف الشغلة اللي بعدها. مثلا شلون نقدر نجيب ال apple tip. Item in farm can be rotated. Item farm، item farm. هذني ال item farm ايات، يعني المفروض اكو اشي ورا ال item farm. خلي ندور كلش زين، كل وحده لازم نفلشها ونشوف شنو موجود داخلها. Okay دا يقول لنا item farm، بس المشكلة ماكو اشي نهائيا، ما دا اعرف شنو السالفة. زين انا دا اشوف شي غريب، شوفوا شنو موجود هنا. جاي تشوفون شباب وبنات؟ فمثلا اذا نجي ونشمر عليه اي شيء، هذا hopper ما ادري شنو اسمه، فتح لنا ممر سري. Wow شلون اجت على بالي ما دا اعرف. هاي لقينا cobweb، حلو ال cobweb يفيد. Cobweb زيادة، cobweb زيادة، ولقينا توتم، حلو حلو حلو. تقريبا خلصنا اكثر من كل المراحل. شنو هاي؟ Take the okay هاي اللي وقعناها. Okay كافي كافي، كافي من ال cobweb. خلي ندور فد شغلات ممكن تفيدنا. اعتقد بعد خلاص باقي اشي واحد اللي هو ال notch apple. ال notch apple شلون نقدر نحصلها؟ Item farms can be oh my God شباب والله ما جاي اعرف. زين شباب 100% اكو علاقة هذا ال bucket الماي. طبعا احنا هسه حطينا هذا ال bucket الماي هنا بهذا ال cauldron، ما ادري ال cauldron. فمثلا اذا نجي ونحطه هنا، احا احا شباب، الله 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 الله، oh my God شباب والله مثل ما توقعت، ولقينا ال nether star الزينة وخلصنا المرحلة بنجاح. الله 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 شباب. Okay خلصنا المرحلة، هسه نجي للمرحلة الأخيرة، مرحلة workshop. يلا let's go للمرحلة الأخيرة، خلني نشوف شنو موجود هنا بالضبط. خليني نقرا. Okay كالعادة يريد emerald، diamond، totem، apple، ما اعرف شنو. نفتح الصناديق، اعطانا كتاب، شنو مكتوب بهذا الكتاب؟ وي okay اعطانا بانرات، حلو. Magma block، على gunpowder، على cobweb، اعطانا nether hoe، حلو، او ذيك الآلة مال الزراعة. تمام ندور بعد الصناديق. Okay iron boot، هذا شنو؟ كتب mending، على aqua affinity، على epic bringing، يعني شغلات رهيبة الصراحة. Dropper، كلهم كتب. شنو السالفة؟ ايش دا يصير؟ ما جاي اعرف، كل شيء كتب، كله كتب. طيب هسه عندنا ماي هنا، okay ما موجود شيء، وهنا عندنا lava. Okay اكو مكان سري، والله العظيم اكو مكان سري، يمين بالله اكو مكان سري. زين اعتقد لنا علاقة هذني الكتب. Your mind fire resistant، make more fire resistant. زين نقدر نسوينا fire resistant بما ان عندنا nether wart، حلو. خلي نفلش ال nether wart وشنو نسوي. وعندنا هنا الات مال potion ات، فاذا نجيب وناخذ ال potion ات يعني الباكيتات الماي، ومثلا نسوي nether wart، نجيبها نحطها هنا، وراها نحط ال magma cream، وراح يصير عندنا potion مال شنو؟ مال fire resistant. يلا نقدر نطب جوا هاي. Okay بما ان هذا اذا يصيرن جاهزات، خلينا ندور كلش زين. اوه شوفوا شنو لقينا شباب، لقينا elytra. فاذا نجي هنا وناخذ ال elytra، حلو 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 حلو. يعني احنا هسه ما يكفي بلوكه واحدة هنا من ونوقع باللافا، فال elytra راح تحط لنا بلوكه واحدة. شوفوا شوفوا شلون، يعني شغله رهيبة، شغله بسيطة. زين خلينا نشوف شنو موجود بهذا الصندوق. اوه شنو عندنا بهذا الصندوق؟ Wow شنو هاي؟ والله هي ليش كل شيء ما يصير بيها هاي؟ والله ما اعرف شنو السالفة، ليش دا تختفي حبه ال ender pearl؟ ما جاي اعرف شنو السالفة نهائيا. خلينا نقرا هذا الكتاب شنو داخله. Fix the two lamp seem to be broken. Fix that end lamp to furnace. غريب والله الصراحة، صعب كلش هواي هذا ال map شباب. حتى صوتي قمت ما اقدر احكي، والله ما اعرف شنو السالفة. اوه خبصني هذا ال map، والله ما اعرف شنو السالفة. والله هسه اذا نجي مثلا، قول وياي، مثلا اذا نجي هنا حلو وننزل على بلوكه واحدة، لا شنو؟ رجعني وين ما كنت. هاي شنو؟ اعتقد خلصت المرحلة شباب وبنات من وقعنا احنا باللافا. اوه اعطانا صندوقين هناني. والله اذا نجي ونفتح هذا الصندوق، ليش ما دا يفتح؟ بس هنا اعطانا علامة، خلينا نقرا شنو موجود بيها. لازم like واشتراك وتفعيل جرس الاشعارات. اوه الله عليكم شباب وبنات، هاي الشغلة نعتمد بيها بس عليكم. اذا تحبوني احصل على الجائزة الخرافية الاسطورية اللي ما في احسن من عندها، اريدكم هسه شباب وبنات تضغطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات. يلا 3 2 1 wow 1 stack 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ستاكات بلوكات diamond زيادة. wow فد رهيب. okay بما ان اني كلش فرحان هسه خلي اروح اشتري سيارة احسن لي، لان الصراحة اني ودي اشتري لي سيارة. يلا let's go، خلي اروح اشتري لي سيارة احسن لي.